صادفتهم قوما كلوث زلة فجعلتهم كسبيكة العقيان حتى انثنى بر كمثل حديقة عذب الموارد مثمر الأغصان عادت بلاد القرب نحو نضارة بعد الوجا والمحل والخسران كان الحجاز مغازل الغزلان فجعلتهم فانين في الرحمن شيئان كان القوم عميا فيهما حسب الأقار وكثرة النسوان أما النساء فحرمت إنكاحها زوجا له التحريم في القرآن وجعلت تذكرة المتام محرما وأزلت حانتها من البلدان كم شارب بالرشف دنا طافها فجعلته في الدين كالنشوان كم محدث مستنطق الويدان قد صار منك محدث الرحمن كم مستحام للرشوف تعشقا فجذبتهم جذبا إلى الفرقان فجذبتهم